سيدي، اش تساليني؟ وزيد ولا كانت نيت صاحبتك ديال قلبك كي كتقولي توريك عمي كتدبر على الرجال، دبريت انت على راجل وغتبقاي باركه حدايا هنا، عمر شي حد ما دق بابك. بركة امي، صافي هاد ال disque اللي عندك راك حفيتيه. واخا نعاود لميمتي بالخشيبات. امي ايمان خدامه في الادارة، تما فين كتلاقى مع الرجال. انا فين خدامه؟ عندي صالون ديال العيالات، نهار كامل وما طالعه مخشيه معاهم، ومي كنسدو نهبط ال rideau كنجي تكور حداك. ايمان معمره ال compte في البنكه، هادشي اللي بغاو الرجال ديال اليوم، شي وحده يتعاونوا على الزمان. اما انا بقيت حداك امي عمري طفرتو ولا ربيت الريش. ياك بنيتي هادشي كله هزاه في قلبك من جيتي، ها؟ دابا انا هي سبابك في عذابك. ايوا عندك الصح بنيتي، انا عارفه راسي ما عندي زهر، واخا ندير اللي درت ما كان عندي الزهر تا مع باك وطاسيتو، بقى يكون معاك انتي. صافي امي سمحي لي، هكا تعصبيني فمي ما كيخرج. صافي. خرجتي العيب وسالينا، ولكن اش غنقول لك، بيناتنا الله. ياك امي بيناتنا الله، وصلت لهادي. انت مالك كديري في هادي؟ ما مضيع ما مالك امي؟ كنكونوا كنهضروا عادي حتى كتبقاي تلكي فيا تلكي فيا، تاك غير ندوي على حقي نولي انا اللي ما مزياناش امي. وانت يا ملاك عمرك ما درتي شي حاجة خايبة، انت امي تاليه. صافي امي انا اللي ما مزياناش وما نستاهلكش كأم امي. سليمة حسن، يلا سمحي لي امي. واخا بنيتي، واخا ما قلتي عيب، هالايام بيناتنا. امي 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 سمحي لي امي، انت ياشي حسيت الوعد.